السلام عليكم، كي دايرين الخوت؟ بخير، دايرين مع الصحة مزيان. اليوم نصور واحد الفيديو، شحال هادي ما صورنا في الكاميرا، شحال هادي ما حطينا حتى شي حاجة في اليوتيوب. المهم لظروف شخصيه، المهم سمحوا لينا الخوت. كما كتشوفوا راني غادي بواحد البيكالا KTM ديال السفر، كنتيستيها في الطريق. ديك حلومه اللي كنت كنسوق بها، ديك مدام مسكينه، خليتها للاخ ديالي تا هو كيسيركيلي بها. هذا ما كان. المهم حنا كنديرو جولة هنايا غادي في شوارع ايت ملول. الناس اللي كتسمع بايت ملول واللي كتعرف ايت ملول، اللي ما كتعرفش ايت ملول، هادي هي ايت ملول. ايوا الخوت راكم عارفين شحال هادي ما صورنا، كيفات علينا الهضرة. الواحد ملي كيقطع اليوتيوب ما كيصورش، كيتلف في الهضرة. المهم الخوت هنايا كيقولوا لي هاد البلاصة البقالي، حيت نسبة على ال lycée البقالي هذا اللي على اليسار ديالي، هما الشباب خرجوا من القراية دابا، هذا هو البقالي. غادي نصور لكم واحد الساحة داروها جديدة هنا. تبارك الله الطلاب كيتسناو transport، كلشي كيتسنى transport باش يمشي. هذه هي الساحة ديال البقالي معروفة، يلاه دارت جديدة. نضرب على اليسار كما شفتوا الخوت، هذه هي الساحة ديال البقالي، ها هي على اليسار ديالي. المهم كيتجمعوا فيها الناس، داروها جديدة، اللي بغى يجي ليها يبقى يجيب ولادو العشية بحال هكا، فيها ملاعب القرب. هادو غاديين فارتيردي. هكاك هادي هي ايت ملول. يلا الشباب، يلا الدريات تا هما الله يهديهم. انا الخوت هادي هي الشهداء، كيقولوا لهاد البلاصة الشهداء جهة ياسمينه، قريب لل terrain ديال ازمام. الناس اللي كتعرف ال terrain ديال ازمام، السويقه ديال ال bloc الكحل. ايت ملول طفولة، دوزنا واحد الطفولة هنا في شكال. ها هي السويقة، ما عرفتش واش كتكون عامرة. المهم كيجيو ليها الناس شوية بركة وصافي. 80 ريال، 80 ريال. الناس ديال الشهداء ال bloc، bloc كحل. سير عمي، سير سير سير. هكاك. هذه هي السويقة ديال ال bloc. السرقة ديال ال bloc الكحل يا هادي. هنا فين كاين ال terrain ديال ازمون، يا ورا هاد l'usine كاينه واحد الساحة هنا كيقولوا ليها الساحة الكوميساريه، حتى كيجيو ليها الناس في العشية، كيجيو وليداتهم قريبه المقاطعة ديال، كيقولوا المقاطعة ديال الشهداء. هنايا فين كيجيو هنا الناس يجيبوا وليداتهم كدا العشية كيلعبوا. كوميساريه جديدة، وهادي الدخلة ديال الحرش، حتى هنا كيكونوا الناس هنايا كيترزقوا ولا كيفرشوا في العشية هنا، تحركوا ترزقوا. سيراتي هي هذه، هذا هو الحرش، الحرش الحرش، الناس ديال الحرش بانوا، بان عندنا الناس ديال الحرش، هي السويقة ديال الحرش ومن لا يعرفها. حي شعبي تا هو زوين، كيعيش الدرويش والناس الطبقة المتوسطة، أما الأغنياء ما كيدورو هنا، الطبقة الراقية ما كدورش هنايا، ما يقدرش يولف، يتخنق. أنا هاد الدراويش الناس هاد الشعب. ايوا انتم كدوروا معنا في الاحياء الشعبية ديال ايت ملول ديال الحرش. الناس اللي ما عرفتش الحرش، هذه هي الحرش. ودار 160 ريال اليوم، دار 160. الناس ديال الحرش بانوا عندنا في les commentaires، الناس ديال الحرش بانوا. لا لا سمحي لي، لا لا. يا الخوت خصني نبدل هاد ال guidon، غادي ندير هذاك كيقولوا ليه بابيو، نلقى شي واحد في Marketplace. لقيت واحد ولكن قال لي واحد 170 درهم، ما عرفتش واش الثمن ديالهم هذاك ولا واش راه دار معايا ثمن مزيان ولا لا. guidon papillon، هذه هي الحرش. طويلة هاد السويقة تبارك الله ديال الحرش يا ميت، تبارك الله طويلة، شحال ضربنا فيها مازال ما بغاتش تسالي. هذا هو الفن ديالها. نمشي نشوفو دوار العرب تا هو. الناس اللي ما عرفتش دوار العرب، العريف العريف ديما خصك تكون فيك العريف، العريف ابا الزين ما كاينش. ادور انا قلت لكم واحد الحاجة، هاد البلاصة ما عرفتش فين، ما عرفتش علاش محسوبة هاد البلاصة، هاد البلاصة ما عرفناش علاش محسوبة، حيت دوار العرب من ال chantier من ليه، من طريق تيزنيت من ليه، هاد البلاصة ما نعرفش شنو هي هاد البلاصة. السلام عليكم خويا، سميت هاد البلاصة، هاد البلاصة سميتها الله يحفظك، درب بيروك. شكرا. قال لك درب وبيروك. سمية واش من سمية دربو بيروك. الناس ديال trois places دربو بيروك. بشكل اول مرة نسمع هاد السمية. اخضر كنت اي شوية على الواحد. دوار العرب راه هي الدخلة ديالو ليها. هانتوما دابا ديال طريق تيزنيت، الا ضربتي على اليسار تمشي لتيزنيت، طريق تيزنيت الصحراء. المهم هذه هي دوار العرب. قالوا احنا دابا غادي لدوار العرب. هذه هي دوار العرب، دوار العرب ديال اسم اللول. كاينه دوار العرب في اسم اللول، كاينه دوار العرب في حي ازرو، كاينه دوار العرب واقيلا في تيكيوين. هذه دوار العرب ديال على فكرة الخوت كاينه دابا اسايس وكاين دوار العرب. الناس ديال سوس هما اللي غادي يصحوا لي المعلومة. دوار العرب واقيلا كيقولوها على ود البلاصة فين كانوا الصحراوه كيتسماو العرب، واسايس بحال قلتي البلاصة فين كيكونوا امازيغ وفين كيتجمعوا كيديروا السهرات ديالهم بحال داكشي ديال بوجلود. المهم اللي عنده اللي عارف يصح لنا الفكرة، اللي عارف المعلومة يصححها لينا. هذا هو دوار العرب الخوت. اسايس كما قلت لكم الخوت، اسايس بحال قلتي واحد البلاصة كتكون فيها ساحة، ديك الساحة هي فين كيتجمعوا كيديروا فيها السهرات وداكشي ديال القناوه، كيقولوا لهم اسم كان. كيديروا عاوتاني السهرات ديال بوجلود ديال العيد. هذيك هي اسايس، وضروري تكون عندها شي معنى علاش كيسميو اسايس. الناس ديال سوس هما اللي غادي يوضحوا لينا الفكرة. اسايس ودوار العرب علاش كيسميو بزاف اسايس ودوار العرب. زرب عليا هاد الطوموبيل ما خلانيش كاع ندوز على اليسار، عييت كنضرب على المراية عمر عليا. لا صعب. هيا اسايس، هذا هو اسايس. كاينه الدخلة اخرى غادي نخرجوا منها حنايا. هو اسايس. سبحان الله العظيم، عندك اسايس ودوار العرب كيتشابهوا. الا كدور في اسايس بحال كدور في دوار العرب، بحال بحال اسايس بحال دوار العرب. اكله وعصير. شفتو هذا ال pavé كيتكلم ما عمروش بالرمله ديال ال pavé. وال pavé ال pavé كتسمع قرقر قرقر قرقر. هذا هو اساس. غنوريكم الساحة ديال اسايس. ها هي الساحة دابا، هاد الساحة كيقولوا ليها الساحة ديال اسايس بحال في ازرو. هذا هو اسايس دابا شعبي. شعبي يا شعبي. هكاك قضية زينة. شفتو اساس كي داير؟ واحد البلاصة نسيت ما مشيتش ليها، غادي نرجع ليها. كيعجبني ندوز منها، كيكونوا فيها دوك الدجاج ويبيعوا البيض، الدجاج، الدجاج البلدي كدا. ديما كنجي ليها نتقطع فيها الدجاج البلدي عند هادو. انا كدوز دابا كتبقى تشم ريحة الدجاج البلدي. ما عندهمش الدجاج البلدي هاد المرة. هكاك سخون، ريحتو كضرب. السيارة ديال ال guidon papillon اللي في هاد البيكالا اللي كانت قدامي، داك هو اللي قصدت به ال guidon papillon. ما عادي، واخا تشوفو داير بحال هكا، هي عادي ماشي بابيون. هذا هو اساس اللي خلينا على اليمين. اش بقى لينا فايت ملول؟ بقى لينا اكدال المسيرة غادي نديروها في part 2. اكدال المسيرة اركانا نديروها في part 2. خلاص ايتو جرار غادي ندوزو من حداه. باقي ليا اش كيقولوا ليه هاد ال stop طويل. هاد ال stop عرفتي شحال فيه؟ هاد ال stop فيه 76 ثانية، غتسنى حتى شي نهار. ما كيصبرش داك خونا، زعما غادي مع مرتو اكثر من بعدا الزوجة ديالو. هذه طريق تيرودان تاع الخوت مع stop بقى طويل، داكشي علاش حبست الفيديو وعاودت شعلت. 76 ثانية تبقى تسنى حتى تربي اللحية، داكشي علاش حبست الفيديو وعاودت شعلت. كما قلت لكم الخوت باقي لينا شوية فايت ملول part 2 نديرو ان شاء الله. غيرجع للدار على ود الماتش ديال البارسا واتلتيكو مدريد. الله تعمر البريري داتاي وتفرج في الماتش ال retour. هي هذيك. كاين المستقبل مازال ما دوزناش، كاين اش كيقولوا ليه ايتو جرار مازال ما دوزناش، غادي ندوزو تا هو في ال part 2. شنو مازال؟ المهم حنا مرة مرة نبقاو نساليكم في شي بلاصة فين تملول اينزكا نديرو ليها تا هي الفيديو ديالها، طلعوا التشايره تا هي. غادي نديرو عاوتاني اش كيقولوا له اكادير تا هو الاحياء ديالو كلهم. المهم نبقاو نساليكم الخوت، الناس اللي ما كتعرفش اكادير خلاص الناس ديال اكادير راه عارفين. هي هذيك كنتساراو بالباشكليت. باشكليت هادو هما اللي خصهم داك بحال هاد النوع ديال الدراري اللي كيزيدوا التعديلات في الشكوى، هادوك خص يطبق عليهم داك القانون. الناس كاينين اللي غاد ترزق على الله، هادوك مساكن كوفريه مساكن كيخدموا به، كاين اللي داير inDrive، كاين اللي داير اش كيقولوا ليه Glovo livraison. الموتور عنده ال silence ما فيه لا صداع لا والو، كيحترم القانون والوريقات ديالو. بحال دابا هذا اللي داز من حدايا غادي مصدع عباد الله، ما دايرش لا casque لا والو، غادي بواحد السرعة كيبان لي بعض المرات غادي مكابري كيكابري. مشيت كون عنده شي كرو مرخوف تقلع عليه الرويضه يجيب شي طيحه تدخل فيه الله يستر شي طوموبيل. مسكينه الحنانه هي اللي كتبقى تبكي وتبقى تجرى في السبيطارات وتبكي عليه، ما هو كاع ما مسوق لراسو. الله يهدي ما خلق. خوت هادي اللي على اليسار هي ايت جرار، هذه هي ايت جرار. الناس اللي ما كتعرفش ايت جرار هذيك هي ايت جرار. وهادي المصنع. على اليسار، وعلى من تما ملي بدينا الفيديو ديك الساحة ديال الشهداء الجديدة ديال البقالي، ايامات فاش كان كاس افريقيا كانوا داروا ديك l'écran كبيرة، كانوا الناس كيتجمعوا يتفرجوا، الماتشات كانت زاهيه. قبل كاس العالم يديروها ثاني، بقاو يجيو الناس تفرجوا مع وليداتهم وكذا. هذه هي المصلى. الناس اللي ما كتعرفش المصلى كيقول لك المصلى ديال يتملل ديال ايت الجرار والشهداء هي هذه. وهذيك هي الساحة اللي على اليمين، الساحة ديال الشهداء ديال البقالي. هنا غادي نحبس الفيديو الخوت، نشوفو في ال part 2، ال part الثانية أحياء أيت ملول. يلا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.